السلام عليكم. واحد ال message للاخوان في المغرب، عدد من الناس كنشوفوهم كينشروا شي اخبار بين المغرب واسبانيا، كيقولوا للشباب راه اسبانيا راه حلت الاوراق، اللي بغى الفيزا كاينه. ودابا بين اسبانيا والمغرب راه صلحوا العلاقة ديالو مع اسبانيا، الفيزات كاينين. شوف اخويا، الناس هادو اللي كاينين في الفيسبوك وكاينين في اليوتيوب راه غير النصابه، غير كينصبوا على الناس. الا مشيتي تعطيتي شي 4 الملايين من يديك ولا شي 5 ملايين ولا شي 6 ملايين، الله يخلف، ما يكذب عليك حتى شي واحد. راه الناس اللي كيطلعوا اسبانيا هو الا كان عندك الاب ولا الام تما، هما اللي كيساعدوا يطلعوا الناس لاسبانيا فقط. ما كاين لا الوراق ولا حتى شي حاجه، هادو ما غير النصابه.